Cap FM، الكلمة ليك. كلمات مع سفيان بن فرحات. ما الذي ترجوه من دنياك لولا الكلمات؟ وتكلم وتألف ولتمت في الكلمات. وقفة وقفة الرجال يا سادة يا مادة. قال سي لطفي بن جدو وزير الداخلية اللي الحكومة ووزارة الداخلية بالذات بدلت استراتيجيتها تجاه الإرهاب. Bon، passons encore على حكاية تغيير الاستراتيجية، باعتبار وانه ما كانتش ثم استراتيجية جملة تجاه الارهاب. اما خلينا نحكيو على الاف التوانسة الجهاديين في سوريا وما حضرته الحكومة لمواجهة اثار رجوعهم للبلاد. نعرفوا اللي الجزائر عانيت من اللي كانوا يسميهم وقتها الافغان، واحنا المعلومات المتواترة والمتاكده تبين اللي ثم الاف التوانسة منخرطين في تنظيمات القاعدة والتنظيمات الارهابية في سوريا، والمعطيات على الميدان تاكد زاد اللي الوضع في كل الحالات باش يعجل برجوعهم لتونس، كما رجوع الافغان عجل بالعشريه الدموية السوداء في الجزائر اللي تكلفت تقريبا 200 الف ضحيه. الوضع في تونس ما يعجبش وممكن يولي كارثي باتم معنى الكلمه. ولليوم ما نعرفوش اش حضرت الحكومة لهالظاهره الجديدة اللي باش تكون ويلاتها كبيرة وتراجيديه على الناس الكل بدون استثناء. اليوم هذا امتحان اخر، ولحد الان ما تنجمش تونس تواجه الارهاب ويديها مكتفه. الفاتورة باش تكون غالية، ونخافوا لاولادنا يعيشوا في جحيم وتظهر في تونس زاد اجيال ضايعة ومعطلة تمشي حياتها بالده، على خاطر ثم سياسيين واحزاب وحزيبات وزعامات كانوا متواطئين مع الارهاب، وعلى خاطر ما ثماش نيه في اعتماد سياسة واضحة وجليه وحاسمه تجاه الارهاب والارهابيين والمنظرين لهم وعربهم. وماذا بينا سي لطفي بن جدو يعطينا كلمة السر، اش حضرتوا للدمار والدمار المنتظر؟ وينكم يا ساده يا ماده؟ اوقفوا وقفه رجال ونساء تونس على مدى سنين، رجال ونساء القلوان ورجال المعاوين ورجال الحماده وكل رجال الحجر الصوان اللي تونس كانت على مدى زمان بهم ولاده. وتخطيت سنين عثرتها الكلمات. كلمات حيوان أنت لا تفقه لولا الكلمات، ويموتون بلا ذكرى وتبقى الكلمات. كلمات مع سفيان بن فرحات. Cap FM، الكلمة ليك.